هل جربت يوما أن تضيع؟ أن تترك نفسك تنساب مع الطريق؟ على الطريق طافت أفكاري وجالت. عدت إلى ذاك الطفل حاملا شغفا وفضول. وجدت نفسي وجدت متعة المجهول خلف المنعطف القادم. عدت إلى لحظات شكلتني. رسمتني لأكون أنا. على الطريق قبلت نفسي. قبلت كل قرار خاطئ زاد من متعة رحلتي. ومع هدوء الليل تابعت. لم أنظر إلى الوراء، بل أكثر وأكثر إلى الأمام. وصلت إلى مكان لم أميز فيه شيء. عندها علمت لقد تهت. هل فعلت؟ في الحقيقة نحن لم نته أبدا، بل في كل لحظة نحن نبحث عن شغفنا.